عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرة مع الصحه؟ وعواشركم مبروكه، عليكم ان شاء الله بالصحة والسلامة وطول العمر، الله يخطيكم والله يرحم اللي مات ويخلي ربي اللي باقي، الله يعطيه صحته، واللي عنده والديه واللي عنده خوتو يترحم عليهم ولا يمشي حتى يشوفهم الا كانوا بالحياه. والله يخطيكم الخوت ومرحبا بكم. اليوم عيدنا، دخلنا ان شاء الله علينا مبارك مسعود، علينا وعليكم وعلى الجميع. الله يهدي الجميع، الله يسمح لينا ويتوب علينا يا ربي، الله ينصر سيدنا ويخليه لينا ويطولنا العمر ديالو ويخلي له صحيحته ويجري ما يعيا. وبغينا ربي هو ينصرو علينا، وراه هو خونا، هو حبيبنا، هو كل شيء. الله يخطي علينا، الله يعطيه صحة جديده. اليوم جيت ان شاء الله بندير الفطور، شفت انا وليداتي جالسين وقلت علاش لي ما نديرش انا فيديو مع الخوت ونبارك ليهم، الله يخطيهم، هما اللي كيدعمونا وكيوقفوا معنا، والله يخطيهم لينا ويدخل لنا ان شاء الله هاد العيد المبارك بالصحة والسلامة وطول العمر. والله يرحم اللي مات مسكين، ولدي حطيت الفطور وتفكرته مسكين، الله يرحمه وينعمه ويكون مرواح الجنه. وتبارك الله عليكم الخوت، ما بغيتش ننساكم، ما دايرة لا فطيره لا قدنا، هادشي كاين والحمد لله، كلشي كيدوز وكلشي بخير، الله يرزقنا غير الصحة والسلامه. كل واحد كيمشي على قد قياسه. انا ما كنبغيش كاع نبين انا الماكله، وما كنبغيش نبين، ما كنبغي ندير حتى شي حاجه، كتجيني حشومه. كاين اللي مسكين عنده، كاين اللي ما عندوش، ما كنبغيش نبين انا الماكله. حدي اليوتيوب اذا كندير شي حاجة في اليوتيوب صافي، من هادشي اللي كاين. اما كندير نحط بالي ونبقى نصور وهذا سميتو كتجيني حشومه. كاين مسكين اللي ما عندوش باش يحط حتى اللي قسم الله قدامه، ما كيكونش عنده. ما كنبغيش نحرج بنادم والناس وديالنا وحبابنا وخواتاتنا، حنا كلنا مسلمين. الله يحفظكم لينا ويخليكم لينا، وما تنساونيش اخوتي من اللايكات، الله يسهل عليكم ويحفظكم. وانتم شوفوا اليوم دارت بنتي رغيفه، هيا شوفوا كي دايرة جات، تبارك الله كي جات مبقى جات غزاله. هانتوما شوفوا كي جات قرميشه، شوفوا كي جات تبارك الله ما شاء الله كي جات. هانتوما هاي دابا راه غير بنتي الصغيرة اللي صايباتها معايا، انا غير رونتها ليها وما هي خليتها كتكمل. انا ديال الطاسه ما نقدرش نقد العافيه. هانتوما خوتي، هانتوما كي جات واعرة وجات مورقه، جات فنه، هانتوما كتشوفوا وجات عرفتي تبارك الله ما شاء الله. راه فايته دايرها لكم انا في اليوتيوب دايرها، ولكن قلت علاش ما نوريها لهمش هاد عاوتاني. دايرين حليوه على قد الحال، لاحظت واحد كيمشي على قد القياس ديالو، دار شي بسبوسه ودار شوية ديال البغرير، وهادشي اللي كاين اخوتي. وانتم الخير في موتعكم، كلشي الحمد لله كاين، ولكن كل واحد كيمشي على قد قياسه. وتبارك الله عليكم ما شاء الله عليكم، الله يخليكم لينا والله يخليكم ان شاء الله صحيحتكم. وتبارك الله عليكم على اللايكات اللي كتعطيوني وتعطوني j'aime وشي كومونتيرات زوينين، تبارك الله عليكم الله يخطيكم. انا كنتمنى لكم ان شاء الله غير الخير والسعادة وطول العمر. واخا كنتو سمعتو داك الفيديوهات ديال ولدي راكم سمعتوهم، هو مسكين عدا مسكين دوز داكشي اللي في الاستطاعة ديالو اللي عطاه الله، وجا الموت علينا فرض، كنا غادي نموت. الله يرزق الصحة والسلامة، والسعدات اللي كيدير زوين، والسعدات اللي كيدير الخير، والسعدات اللي كيوقف مع بنادم. واخا هما رماوه ليا انا مسكين لفت به وهزيته مسكين حتى مشى عند الله حتى برا، وقلنا صافي برا مسكين، وكيهضر معانا كيتكلم معانا وكيمشي كيجي كيخرج مشى للحمام، وقلنا صافي الحمد لله اللهم لك الحمد. مني ولا لاباس عليه حتى جات الموعوده. ايوا ملي جات قالت ملي كتجي ما كيردوا على سادات لا حتى حاجة ما كترجع، ملي كتجي راه كتدي الامانة ديالها وكتمشي. والحمد لله تمام مسكين راه هو في بلاصتو، خلى علينا بلاصة، كندخل كنخرج كنقلب، راه هو كان تما، راه هو كان تما، كاين ها هو هنايا. هو مسكين مشى فين نمشيو كاملين، الله يرحمنا حيين وميتين. واللي عنده شي والد واللي عنده شي وليدات يتهلا فيهم، راه الفراق راه دغيا دغيا كيجي. لازم يتهلا في وليداتو ويتهلا في خياتو، واللي عنده والديه يتهلاو فيه. وهادشي اللي كنقول لكم الخوت. والحمد لله على كل حال، اللهم لك الحمد. ملي كتجي راه ما كردوها لا سادات لا والو، الحمد لله. راه دابا قابط قبرو ناس سوا في وسط الخوت وفي وسط الحباب، الحمد لله. قاطو ريستو سوا منو من الناس، وحنا راه ما عرفنا شكون السابق فينا. كلشي سابق، الله يرزق السلامة والخير والتيسير. هادشي اللي غنقول لكم الخوت، ومرحبا بكم الخوت واللي يخطيكم علينا. الله يعطي الفرج لكل واحد، واللي مريض الله يعطيه صحيحته، واللي مات الله يرحمه. وحنا هذه هي الدنيا، حتى واحد ما شد عمرو بيديه، الامر بيد الله. وتبارك الله عليكم الخوت واللي يخطيكم، ما شاء الله اخوتي، اللي يخطيكم. ما تنساوش من اللايكات، الله يجازيكم بخير. وهاد العواشر مبروكه، اللي يخطيكم الخوت. مرحبا بكم، مرحبا بكم عندنا، وتهلاو في ريوسكم بزاف، تهلاو في ريوسكم وتهلاو في وليداتكم، والعائلة كتكون مجموعة هكا والناس كيكونوا فرحانين. والله يعطينا ويعطيكم الخير، وبالسلامه عليكم الخوت. اللي خديكم انا درت غير قصير، ما بغيتش نطول. وتبارك الله عليكم، الله يخليكم صحيحتكم وعيدكم مبارك، يدخل عليكم ان شاء الله بالصحة والسلامة. وتبارك الله عليكم الخوت، السلام عليكم الخوت، الله يزيد.